عليكم، اهلا بيكم في مطبخ مصريه. النهارده هنعمل صنف من انواع الحلويات السهله جدا للمبتدئات اللي هو السويس رول. آه، ده صاج 30 في 40. احط عليه ايه بقى مكوناته؟ انا بعمل في الصاج ده الجاتو كده. ده ربع سبونج جاهز شوكولاته. السويس رول ما بيحتاجش يبقى يعني مرتفع. دول 3 بيضات عليهم رشه فانيليا، ربع كوباية مية ومعلقتين. ليه المعلقتين؟ علشان السويس رول غير الكيك. دي معلقة محسن، معلقة صغيرة محسن جيل. ضربناه من 5 ل7 دقايق. العجان بيفرق عن المضرب العادي. العجان بياخد وقت اقل، وهي طبعا الكمية قليلة فما تضربش كتير. حطيته في الصاج وسويته، وبالسباتولا مش لازم لازم يبقى متساوي. ما يبقاش لا حته عاليه وحته واطيه، اولا علشان التسويه، ثانيا علشان ما يبقاش السويس رول حته عاليه وحته واطيه، ولو حته عاليه وحته واطيه هينشف. عبال دخلناه في الفرن، عبال ما يستوي هيقعد في الفرن من 10 ل 12 دقيقه في الرف الاوسط على درجه حراره 200. هياخد من 10 ل 12 دقيقه. حطيت 3 معالق سكر او 4. هعمل مقدار ونص كريم شانتيه، تحط عليه مقدار ونص ميه ساقعه تلج. دوبت السكر الاول، وبعد كده حطيت الكريم شانتيه. انا مش بحط الميه كلها مره واحده، بحط كوبايه مثلا وبعد كده نص، لغايه لما اشوف القوام. ما خليش الكريم شانتيه هو اللي يتحكم فيا، انا اللي اتحكم فيه. طبعا ما حدش قال لي مبروك على العجان، جابولي هديه لولاد وباباهم في عيد ميلادي. بعد ما ضربته حوالي 5 دقايق 7 دقايق، بحط المكون الرئيسي جدا في حلوياتي اللي انا ما بستغناش عنه، اللي بيخلي طعم الكريمه تحفه. طبعا الكريمه اللباني الفريش. اوكي، خلاص طلعته من الفرن. اخد تقريبا 12 دقيقه. اروح جايبه ورق حواوشي، ورق زبده، واحطه على الوش، واغطيه فوطه قمر كده، وهسيبه زي 5 دقايق يهدى بس. خلاص 5 دقايق عدوا. اسلك بقى الصاج من الجناب علشان لما انزله ما يبقاش حته ماسكه ولا حاجه، رغم ان انا دهنه الجناب زبده. ديت بتاعت نتيجه دايما بخليها للسويس رول مخصوصه، علشان وانا بنزلها كده ما اشيلش واحط وتبتدي بقى تتكسر مني. اشيل، بصي الورقه اللي في القعر اللي احنا كنا حاطينها في الصاج دي انا بشيلها. بصوا قمر وجميله ازاي. وهجيب برضو ورقه حواوشي كبيره، دي اللي انا هلف بيها، دي اساسيه، دي اساسيه. هجيب برضو الكرتونه بتاعه النتيجه واقلب تاني. اديني قلبتها اهو. دول عندي مش بستغنى عنهم. ابتدي اقشر بقى. بتبقى خلاص الوش السبونج بيبقى لازق في ورقه الزبده دي او ورقه الحواوشي. اقشر الوش ده كله، وبعد كده حطيته في ورق الحواوشي ولفيته من غير حشو. انا هلفه حوالي 5 دقايق 7 دقايق، ياخد بس شكل الرول. حتى لو ما اتكسرتش، حتى لو علشان تاخد شكل اللفه بس. الولاد بينادوا عليا فاتلخبطت. الكريم شانتيه بتاعنا القمر اللي عملناه افرده كده بالتساوي. احط تحت الرولايه دي، احط كده بالراحه خالص واسويه كويس جدا. دي عشان تعمل شكل الدايره، اما اجي اقطعه تعمل شكل الدايره ويبقى فيها برضو كريم شانتيه. سويته كويس جدا. ارله بقى او الفه بورق الزبده، مش بايدي خالص، يا دوبك اسند بايدي، لكن هي اللي بتلف ورقه الزبده. بتلفي كده بايدك، ببطن ايدك كده او بكلوة ايدك، وايدك التانية بتساعد كويس. اروح لفاه كويس قوي، واحطه بقى كمان لسه هحط ورق سيلفر، واحطه في الفريزر ليله كامله. حطيته ليله كامله في الفريزر.
الكريم شانتيه بتاعي حطيت عليه جناش. هعمل بقى دايما بحب الكيس الحلواني. بصي ايدي طالعه ونازله ازاي ما تفهموش، اهو كده، علشان تبقى الطبقه كلها متساويه. اما اجي اقطع متبقاش حته عاليه وحته واطيه، وفي نفس الوقت يبقى الشكل منتظم. انا بستخدم كيس الحلواني حتى في التورتات. اهو عملنا العمدان دي بقى كلها بالسكرابر كده، اساوي على قد ما اقدر، اخلي بس الكريم شانتيه كله يمتزج مع بعضه. اهو اساوي بالسكرابر. وبعد كده في اداة تانية انا هستخدمها مشهور قوي، سائل. طالما الكريم شانتيه بتاعك مضروب كويس والقوام بتاعه جميل، مش هيتعبك ابدا. وانا حاطه الحقيقه كميه كويسه يعني. ده ورق فاكيوم. الحركه دي زي ما بقولك مشهوره جدا بالنسبه للسويس رول. ورق فاكيوم ده بيجي من عند المستلزمات، وساعات اعمل بيه تورتات من بره. ما هي سحبه واحده، مش سحبتين زي ما انا عملت، هي سحبه واحده بتلاقيه ناعم واملس من جميع الاتجاهات. حطيته برضو في التلاجة زي ساعة. وبعد كده عملت الجناش اللي هو عبارة عن نص كوباية مية، تلت كوباية زيت، معلقتين كبار كريم شانتيه. بقلبهم على البارد، وبعد كده بحطهم على نار على الهادي، واقلب اقلب مع التقليب. اوي ايدك تبطل تقليب، لان لو بطلتي تقليب ال الكريم شانتيه هيتكتل. بكون محضرة قالب شوكولاتة سما مكسراه 200 جرام، واحطه عليه على النار هادية. واقلب بقى. لا ادي بقى الجناش، والجناش ليه استخدامات كتير جدا. اصبه كده بقى، احطه في كيس حلواني واصبه، سهل قوي. اديني خلصته. الجزء اللي قدام ده طبعا هيتشال، كلنا عارفينه. اللي انا بحطه على الوش دوت شوكولاته بيضه مبشوره، وحطيت بقى طبعا عليه بندق، انصاص بندق كده. الطريقه دي انا ما استخدمتش اي حاجه، ولا بلبله ولا روزيتات ولا اي حاجه. يعني اي بنوته، اي بنت ست بيت ما بتعرفش تعمل حلويات هتعرف تعمل السويس رول ده. والسويس رول ليه حشوات غير الكريم شانتيه. بنحط مربى، بصوا جماله، شكله طبعا تحفه. هقطع معاكم حته اهو. خلاص بصوا المنظر بقى جميل. طبعا ما تنسيش تعملي لايك للفيديو عشان ترفعيه معايا. مشتركتيش في القناة اشتركي، وجربي طريقتي في السويس رول، سهلة وجميلة. كنت معاكم اماني النهاردة من مطبخ مصرية. بحبكم كلكم، وجربي وصفتي في السويس رول. باي باي.